امي معلش تعملي لي ولا طلب ولا نص طلب. خلاص خلص امكن هلكت، امكن هلكت، ما عاد رح اشتغل شيء يا عمي. اعتبروني موظفة، ما بحق لي اخذ يوم اجازه بهالسنه. اعتبروني متت هجيت. كيف تتصرفوا اذا كنتوا بدوني؟ كل واحد بده شغله يعملها لحاله، ما عاد حدا يطلب مني شيء اليوم. خلص بدي ارتاح. لو تخاف من الله حط كل شيء، ولكن لو تخاف مني لا تحط ولا شيء. بدي ارتاح. حسبي الله ونعم الوكيل. هدول كأنه بدهم مسح. لك ايه والله بدهم مسح، هدول مغبرين كتير. والبراد انا مسحت البراد؟ لا والله البراد لازم مسح كمان. لأقوم انشر الغسيلات برا وارجع اشطف، لانه يمكن تيجي ام سوزان على المسا. وانشر الغسيلات بكره الاولاد بدهم ثياب على المدرسة كمان، ومنه يلا بمسح البراد معه. لجيب امسح هون كمان. كل يوم تتغبر هي، معقول؟